الشحرور أيها الشحرور غرب في الغناء سر الوجود. ليتني مثلك حرا من شجون وقيود، ليتني مثلك طهرا واقتناعا ورضا، معرضا عما سيأتي غافلا عما مضى. ليتني مثلك ظرفا وجمالا وبها، ليتني مثلك فكرا سابحا فوق الهضاب، أسكب الأنغام عفوا بين غاب السحاب من جبران خليفة. أطفال نحن وقد جئنا جيلا يصبو للحرية، نتراقص في صدر الدنيا مثل الأزهار البرية، نحلم بالفجر لكي يأتي والقلب مليء بالأمل، نكد ونسعى في الدنيا نبني بالعلم وبالعمل، ولنا قلب ولنا عقل ولنا فكر ولنا حكمة، وبها نمضي في رحلتنا نحو المستقبل والقمة. للخير نسجس مسعانا والحق لنا أحلى سنة، من يرعى صغيرا في الدنيا يحمل تذكرة الجنة. الشاعر بدر علي. كان يا مكان في قديم الزمان عائلة الضفادع، أبو الضفدع أم الضفدع أخو الضفدع أخت الضفدع طفل الضفدع. قال الأب الضفدع: الجو حار. قفز الأب الضفدع هوب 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 فوق ورقة الشجر. قالت أم الضفدع: الجو حار. قال الأب الضفدع: تعالي هنا الجو لطيف. قفزت أم الضفدع هوب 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 فوق ورقة الشجر. قال الأخ الضفدع: الجو حار. قالت أم الضفدع: تعال هنا الجو لطيف. قفز الأخ الضفدع هوب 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 فوق ورقة الشجر. قالت أخت الضفدع: الجو حار. قال الأخ الضفدع: تعالي هنا الجو لطيف. قفزت أخت الضفدع هوب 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 فوق ورقة الشجر. قال الطفل الضفدع: الجو حار. قالت أخت الضفدع: تعال هنا الجو لطيف. قفز الطفل الضفدع هوب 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 فوق ورقة الشجر. هزت ورقة الشجر وسقطت عائلة الضفادع في الماء. النهاية. بيتي سقف بيتي حديد، ركن بيتي حجر، واعصفي يا رياح وانتحب يا شجر، واصبحي يا غيوم واغطري بالمطر، واقصفي يا رعود لست أخشى الخطر. سقف بيتي حديد، ركن بيتي حجر، من سراجي الضئيل استميد البصر، كلما ليل طال وظلام انتشر. ميخائيل نعيمة.